بونسوار لأحلى متابعين ومتابعات، إن شاء الله تكونوا بصحة منيحة. اليوم الفيديو سهل وبسيط وبهم كل سيدة وفتاة بتعاني من الخطوط البيضاء وعلامات تمدد الجلد. عندي لكم كريم كتير حلو فعال، أكيد مع المتابعة إنكم تلازموا هيدا الكريم تحطوه على بشرتكم، إن شاء الله بتاخدوا نتائج كتير سريعة وكتير حلوة. هلا مثل ما قلت لكم الكريم اليوم خصوصي بالخطوط البيضاء الموجوده على البطن اللي بنعاني منها كلياتنا، كل سيده بعد الولاده اكيد بتعاني من تمدد الجلد وظهور الخطوط البيضاء اللي بيكونوا مزعجين كتير. يعني تخيلوا الوحده قد ايه بيكون جسمها حلو وما في عليها اي شيء خطوط بيضاء، بعد الحمل والولاده بصير عندها التمدد القوي كتير. اول شيء بيكون تمدد بخطوط حمراء وبيرجعوا بيصيروا بخطوط لونها ابيض. هو الحمد لله الولاده والامومه احلى شيء بالدنيا، الله يخلي اولادكم خلي لي اولادي يا رب، بس نحن لازم نعتني بحالنا اكيد بعد الولاده. فتابعوني احضروا الفيديو للاخير لانه كتير مهم كتير مفيد وحيفيدكم اكيد، ولنشوف الخطوات. هلا تنعمل كريم الخطوط البيضاء لمعالجه الخطوط البيضاء او تمدد الجلد، نحن بحاجه لزبده الكاكاو، زبده الكاكاو الخام، بدي كمان زيت جوز الهند. هلا انا ذوبت هون الكميه حطيتها هون بحمام مريم. بدي كمان فازلين من الصيدليه، زيت زيتون، وينه زيت زيتون، وهيدا زيت اللوز الحلو. مكوناته سهلة وبسيطة ودغري بيخلص ونتائجه كتير فعالة. وخلينا نبلش هلا. بس قبل ما بلش الفيديو بليز اللي عم يشوفني لأول مرة ما تنسوا تشتركوا بالقناة، تحطوا لايك أهم شيء، وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شيء جديد، وأكيد تتابعوا الفيديو للأخير لأنه في نقط كتير مهمة بحكيها بالفيديو. هلا بدي اخذ أول شيء 50 جرام من زبدة الكاكاو، هيدي طلعت القطعة كبيرة، 49، اوكي مش مشكلة بس حشيلها 50. لكن اخذنا 50 جرام من زبدة الكاكاو، وهلا بدي اضيف عليهم 50 جرام من الفازلين، يعني كمية نفس الشيء مثل زبدة الكاكاو، بس بدنا ننتبه هون مشان ما نحط اكثر او اقل. حطيت انا الميزان على الصفر، رجعت 31، تسعة وأربعين، هذا بيعذب شوي، 50. كنت طلعت على طرف الصحن، هلا مظبطة اوكي. لكن حطينا 50 جرام من زبدة الكاكاو الخام و50 جرام من الفازلين. هلا هيدول بدي اخذهم على حمام مريم ليدوبوا معي، وبرجع بضيف الاضافات الثانية. هلا بالنسبة لحمام مريم في كتير بيسألوني صراحة بعدهم لهلا ما بيعرفوا شو هو حمام مريم. حمام مريم هو البان ماري او حمام مي السخنة، واذا كمان ما بتعرفوا شو هن هالثلاث شغلات، هو بتجيبوا كاسرول بتعبوها مي بتحطوها على الغاز وبتحطوا هيدا الصحن اللي فيه المكونات بقلب المي وبدوبوا كل هالشغلات. بياخدوا وقت، يعني ما بياخدوا كتير وقت، يمكن شي 5 دقايق او 7 دقايق ليدوبوا حسب نوع الزبدة اكيد. هيدا هو. وهلا رح نحطهم بحمام مريم وارجع لكم. هلا انا ناطرة لتدوب زبدة الكاكاو مع الفازلين. بدي اخبركم عن اسباب الخطوط البيضاء بالجسم. اول سبب معاناة النساء من علامات تمدد الجلد اثناء فترة الحمل، فالجلد يتمدد في تلك الفترة لافساح المجال لنمو وتطور الجنين، فتظهر الخطوط الحمراء اولا ومن ثم يتحول لونها الى الابيض مع مرور الوقت. ثاني شيء ظهور الخطوط البيضاء نتيجة لزيادة أو فقدان الوزن بشكل مفاجئ وبنسب كبيرة، وقد يعاني منها المراهقون أيضا نتيجة لنموهم فجأة. استخدام بعض المستحضرات والأدوية مثل حبوب منع الحمل قد يؤدي لظهور هذه الخطوط بسبب تقليلها لقدرة الجلد على التمدد. وآخر شيء إصابة الشخص باضطرابات في الغدة الكظرية
كمان قصص بالغدة وهيك كمان بتأدي لحدوث هيدا التمدد. 4 شغلات كتير مهمين اللي بيعملوا هيدا التمدد. أول شيء علامات الحمل والولادة. أكيد بيكون البطن في البيبي بيكبر كتير، بصير هيدا التمدد مشان بينمى الجنين وهيك. فلما بتولد السيدة أكيد البطن ما رح يضل مثل الأول، فبصير عنا هيدا التمدد والخطوط البيضاء اللي بتظهر على البطن بعد الولادة. حبيت فرجيكم حمام مريم. هيك بيكون كاسرول فيها مي، بحط الصحن بقلبها وبدوب الزبدة مع الفازلين. يلا قربوا يخلصوا. هلا البخار ما عم يخليني اصور مزبوط. هلا بنشوفهم وبنزيد لهم الاشياء الثانيه. وهلا من بعد ما دابت زبده الكاكاو والفازلين معي صار فيي ضيف لهم الاضافات الثانيه. بدي احط لهم 4 ملاعق كبار من زيت اللوز الحلو، 3 4. بدي احط لهم كمان ملعقتين من زيت جوز الهند. هيدول ذوبتهم انا، اكيد كان هيك زيت جوز الهند كان جامد. بدي احط لهم ملعقتين كبار. وبدي احط لهم كمان ملعقتين من زيت الزيتون. وهيدا كل شي بنعمله، ما في شي تاني ابدا. بدي اخلطهم كتير منيح واسكبهم بالمرتبين ليبردوا. فرجيكم الشكل النهائي. وهلا صار وقت نسكب هيدا الكريم الحلو كتير بالمرتبين. بس اول شي صبايا بليز عن جد شغله كتير مهمه وضروريه، التعقيم قبل ما نحط الكريم بالمرتبين. يعني هيدا المرتبين انا كان عندي نظيف اكيد وموجود ومحطوط بقلب الخزانه. لما طلعته ما بقول انه لا هيدا نظيف ويلا بسكب فيه، لا، برجع بروح بغسله بالمي والصابون كتير منيح، وبرجع بنشفه كتير منيح، وبجيب كحول 70 بعقم المرتبين كله من جوا. هيدا مثل ما شفتوا هون كمان كله بيتعقم. بنعقم المرتبين كله بكحول 70 وبنرجع بننشفه بالكلينكس. هيدي الخطوة كتير مهمة، يعني بالضاهي مهمتها قد ما مهمة، يعني بالضاهي انه مقادير وصناعة الكريم. فبليز هيدي حبيت لكم اياها، نوه عليها منشان ما يصير عنا فطريات وبكتيريا. خاصة هيدا عم نستعمله على الجلد، يعني كل شي بالمرتبين بيتعقم اذا شفتوا. ونرجع بنجيب كمان كلينكس وحدة جديدة وبرجع مرة تانية جوا. اكيد من برا ما ضروري، خلاص بعد مرة انا هيك ما بحب هيك، يعني انه لا نتأكد 100%. حتى الجلدة هيدي اللي بتنحط بالمرتبين بتتصوبن كتير منيح وبتتعقم. هيدي شغلات ما بينمزح فيها ابدا. اكيد معظمكم بيعرف، فبس حبيت نوه لبعض المتابعات اذا ما بيعرفوا هيدي النقطة. وهلا من بعد ما برد عندي، شوفوا الملمس شو حلو. بعد اكيد ما نشف على الاخير، بس انا اضطريت فرجيكم الكريم لانه بدي انزل الفيديو على القناة. صارت الساعة 12:10 الصبح، فكتير حلو طلع. هيدا طريقة الاستعمال. اكيد بتدهنوه مرة واحدة باليوم على منطقة اللي عليها الخطوط البيضاء كلياتها. اي منطقة بالجسم عليها خطوط بيضاء
بتدهنوها وبينترك الكريم مدة ساعتين، بترجعوا فيكم تغسلوا بعدين، او فيكم كمان تحطوه قبل النوم وتتركوا ليله وتقوموا تغسلوا الصبح. بس انا بحب انه اتركوا بس ساعتين وشيله، لانه ما رح اقدر اتحمل اكيد نام والزيت والهيدا على بطني، فبتركوا ساعتين وبشيله. وفيكم بخلال النهار تتركوا 4 أو 5 ساعات قد ما بدكم. ما بيأذي اكيد، ما بيأذي الجسم، فعال جدا للمنطقه اللي عليها الخطوط البيضاء وين ما كانت بالجسم، على الاجرين، على البطن، على البتاع، بتعرفوا انتم ما بقدر اقولها ايه. فكتير كتير كريم حلو. ورح اعطيكم هلا خلطه سريعه كمان بتعطي نتائج كتير حلوه اذا انتم ما حابين تعملوا هيدا الكريم، لانه في خطوات وفي كذا شغله يعني مقادير. ماشي، زيت زيتون وزيت جوز الهند، بتحطوا المقادير متساويه، يعني مثلا ملعقتين زيت زيتون، ملعقتين زيت جوز الهند، بتحطوهم بالاكيد الميكروويف او على حمام مريم ليدوبوا. تدهنوا منطقه البطن والارداف والاجرين والمنطقه اللي عليها يعني الخطوط البيضاء، بتتركوها كل الليل وبتقوموا الصبح بتغسلوا الجسم. هيدا نتيجته كتير فعاله ولازم تستعملوه كل يوم. وهيدا الكريم صار جاهز، كريم الخطوط البيضاء. اكيد بينحفظ بالبراد لانه حطينا له زيت جوز الهند. ما فينا نستغني عن زيت جوز الهند لانه مع زبدة الكاكاو هيدول المكونين كتير رئيسيين، فبينوضع بالبراد مشان ما يسوح. بتعرفوا نحن بالصيف هلا وزيت جوز الهند بيسوح اذا تركناه برات البراد. ما بحاجة لمادة حافظة لانه ما دخلنا له مي ابدا. بينوضع اكيد على البشرة كل يوم ليعطي نتائج حلوة. لهون بكون خلص الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. بليز ما تنسوا تعملوا سبسكرايب، لايك وشير وتفعلوا الجرس ليوصلكم كل شي جديد. ميرسي.